عنده حاجة يمه ابو الفضل العباس صار لها 14 سنة. اسمع ايش قلت للعباس، والعباس شطاني، العباس غرف الطاني، بس اسمع ايش قلت له. قلت له يا ابو فاضل اردح الفك بالحسين وزينب الحرة الاصيلة الطاهرة، واردح الفنك بابوك القلع باب خيبر الحط على متنا وطشره. يا ابو فاضل اردح الفك بالحسين وزينب الحرة الاصيلة الطاهرة، واردح الفنك بابوك القلع باب خيبر الحط على متنا وطشره. زمن عليك. واردح الفك بالرضيع جنة طير، العلى جفوف حسين ذبحه ومنحره، غير ابو فاضل وعطايل مراد اذن يم الله الك فد مقدره.